يو لي ستاجير، السلام عليكم. دونك انا عرفت راسي بان غبرت عليكم شي شويه، ولكن هي بحكم العمل وشي امور خاصه وصافي. دونك هذا نهار جديد غادي نحاولوا نديروا ان تي بي جديد عاوتاني سوغ افتر افكت، بويسكو طلبتوا مني اخر مره نديروا لانيماسيون. واليوم قررت اني ندير واحد لانيماسيون اللي طلبوها مني كيلكو بيرسون منكم، اللي هي الهاند رايتين، سيتادير الكتابه ديالي ندير لها اون انيماسيون سوغ افتر افكت باش تبان كتكتب بوحدها بحال كيكتبها ان ستيلو. مي غادي نزيدو ان افي من الفوق، واننا غادي نحاولوا ندخلوا ليها واحد لو ستيلو باش تبان بانها بحال كتكتب بوحدها. دونك هاد لي في مطلوب بزاف في الموشن ديزاين، وماشي ضروري ديروا ستيلو، مي غير باش نوريكم هاد لا تكنيك تقدروا تستعملوها فاش ما بغيتو. دونك نخليكم مع لو تي بي ديالنا، يلا نبداو التي بي ديالنا. دونك لا بروميير شوز باش نرياليزيو لو تي بي ديالنا هو اننا غادي ندخلوا لان سيت باش نتيليشارجيو. غادي نشرح لكم هاد لو سيت هذا باش نتيليشارجيو اون بوليس زوينه. تنظن بان بزاف منكم كيعرفوا هاد لو سيت اللي سميتو دافونت. اوكي، دونك اللي ما كيعرفوش يقدر يقيدو. دونك هاد لو سيت هو واحد لو سيت اللي كيعطينا دي بوليس فابور، نقدروا نتيليشارجيو منهم اللي بغينا ونخدموا بهم. دونك لو تي بي ديالنا تو سامبلومون هو اننا بغينا نديرو على اساس كتابه كتكتب بوحدها بحال بالستيلو، اون انيماسيون سور افتر افكت. سا مارش. دونك كيفاش غادي نديرو باش نبداو هادشي؟ انا دخلت لهاد لو سيت هذا باش نقلب على كتابه. بوغ اتر فرون انا ديجا لقيت الكتابه اللي عجبتني، مي غادي نوريكم الطريقه باش نتوما الا بغيتو تقلبوا عليها. بحال دابا حنا بويسكو باغي نديرو اون انيماسيون على شكل كتابه بحال هاد الشكل هكا، هادي زوينه على شكل كتابه يدويه. دونك الا جينا نقلبوا هنايا شي شويه في هاد ليسباس هذا، غادي نلقاو لي في كاليغرافيك اللي هو الكتابه او مانuscrit حتى هو مزيان، او سكولير او بروش على حساب الشيتا، ولا جرافيتي الا بغيتوها. فدابا انا تيبان لي بان الكاليغرافي غادي ينفعني، كنكليكيو عليه بحال هكا. انا تو سامبلومون بغيت نوريكم كي ديروا تقلبوا. دونك هنايا كاينين بزاف ديال لي ستيل كاليغرافيك، ولكن بويسكو نتوما باغيين شي حاجه بالضبط تقدروا في هاد لو سيت تكتبوا داكشي اللي بغيتو هنايا. بحال دابا الا كليكيت هنا وكتبنا استادي، سا مارش، وغادي نديرو فاليدي، كيعطينا دوك لي ديفيرونت بوليس بداك الشكل اللي عجبنا حنايا. يعني كنشوف حتى كنلقى هذاك لا بوليس اللي عجبتني. دونك كنبدا نقلب حتى كنلقى داك الشكل اللي عجبني. في الاول انا عجبتني هذه لي با مال زوينه، ومن بعد مني بقيت نازل شي شويه عجبتني حتى هذه، من بعد بقيت نازل شي شويه. الصراحه غنشوف واش كاينه، كنظن هذه، لا ماشي هذه، نمشي للصفحه رقم 2. هي هاد بلاك ليست انا عجبتني بالنسبه جات زوينه مع هاد الاستاذ، غادي ناخذها. دونك غادي نوريكم كي كنديروا باش ناخذها انستاليوها. دونك بالنسبه لكم سواء في البي سي ولا في الماك، غتمشيو تو سامبلومون هنا لتيليشارجي، و غتعزلوا فين تسجلوها بحال دابا انا في البيرو. اون فوا تسالى التيليشارجمون ديالها كنكليكيو عليها، وهنا كتلقاوها هي بوان تي اف. دوبل كليك عليها كتحل بحال هكا، كيعطيك انستالي. انا راه قال لي راه ديجا كاينه، غادي نقول له اوكي صافي. غادي انستاليها ونعقل غير على سميتها د بلاك ليست. صافي. ثاني حاجه غادي نتيليشارجيو هي نمشيو سيغ جوجل ونقلبوا على شي ورقه بحال هكا ممزقه باش نحاولوا نديكوريو شي شويه هذا. دونك انا كتبت هنا اولد بيبر، ومن بعد ما قلبت شويه عجبتني هذه اللي هنايا، اي فوالا ها هي جو لي تيليشارجي. بقات لي حاجه ثالثه نقدروا نزيدوها بالنسبه للانيماسيون ديالنا، هي نزيدو ان ستيلو. هو راه ماشي ضروري نديرو ستيلو اللي كيكتب الكتابه، حنا تو سامبلومون غادي ندير واحد ليفي ديال الهاند رايت، سيتادير تبان لي الكتابه بحال كتكتب، ولكن نقدروا نزيدو عليها ان ستيلو. وبالنسبه لكم لهذا التوتو غادي نحاولوا نديروا لو ستيلو ديالنا. دونك غادي نديرو بن بي ان جي. ديما قلبوا بالانجليزيه، سا دون بلوس دو اون فادير، كاعطينا بزاف ديال الاحتمالات اكثر، كاعطينا بزاف ديال لي ريشيرش احسن من الفرونسي او العربيه. دونك هنايا ديما ملي تبغيو تقلبوا على البي ان جي خاصها تكون هنا لاريير بلون بيض، ماشي هاد المربعات. سيتادير غادي نشوف شي ستيلو عجبني، بحال دابا نقولوا هذا عجبني، هنا كاين هكا البيض، كنكليكي عليه وخصو هنا يخرج كارويات. هذا بي ان جي، هذا نقدر نخدم به، ولكن هذا الستيل ديال الستيلو ما عجبنيش انا بزاف. نكليكي على هذا اللي تحت منه نشوف، خصو يكون بيض وهنا يعطي. فوالا هذا لو ستيلو اللي با مال، نقدروا نستعملوه. دونك انا هذا لو ستيلو عجبني، كليك 3 سيف ايماج از ولا انغيستري ليماج سو، وغادي نحطها في لو دوسيي اللي خدامين فيه دابا اللي هو هاند رايت، وغادي نديرو انغيستري. تري بيان. سالينا من لو تيليشارجمون ديال لي دوكيومون ديالنا، عندنا جوج لي دوكيومون باش نخدمو، غادي نسيليكسيونيهم بجوج وغادي نحطوهم في وسط من شوتيي ديال افتر افكت ديالنا. تري بيان. وما غادي تحطوه هنايا.
دونك اول حاجه كنبداو بها هي لا كرياسيون دو نوفيل سيكونس. دونك كنديرو كليك ضربه هنايا نوفيل كومبوزيسيون ولا نيو كومبوزيشن، وكنسميوها ديما سميوها، انا غادي نسميه تي بي 4 ça marche hand right très bien. دونك عندي هنا تي بي 4 ديالي، غادي نحاولوا نعزلوا ان فورما اللي نخدموا عليه. جينيرالمون انا غادي نخدم بالفول اتش دي اللي هو اتش دي تي في 1080، وغادي نخلي غير 24 ايماج بار سكوند باسكو هاد لانيماسيون ني با ديستيني باش تحط في اي حاجه من غير انها غير باش نستعملها من بعد في بريمير برو او في شي لوجيسيال دو مونتاج واحد اخر. دونك غنخليها ب 24 حيت كنقدروا نقسموها على جوج، مي هذا موضوع اخر نقدروا نشرحوه مره اخرى. دابا هنا مزيان هادشي كله كيتصاوب بوحدو باسكو حنا عزلنا ان بريسيت سيتادير كيريغل ليا كلشي هنا. كتبقى هي لا ديوري ديالنا ديوريشن، غادي ندير فيها انا 10 ديال الثواني كافياني في التي بي، نخلي لاريير بلون كحل اي جو فاليد افيك اوكي. تري بيان. دابا عندي لاريير بلون ديالي اللي ما كيعرفش كيفاش يزومي ويديزومي، بالنسبه لي عنده لا سوري يخدم ديك لا موليت ديك الرويضه الوسطانيه ديال لا سوري. سينون يمكن لكم من هنا تعزلوا البورسونتاج ديالكم او تستعملوا هاد لا لوب. تري بيان. دونك غادي نبدا دابا في الديكور ديالي. اول حاجه كنكليكي مره واحده باش نشوف واش هذا ستيلو، كليكي مره واحده هنا كيبان لي التصويره ديالي، غادي نديبلاسيها وغادي نحطها هنا الوسط. تري بيان. دونك انا غادي نديزومي شي شويه، غادي ندور ديك الرويضه ديال لاسوري ديالي اللور، وغادي نحاول نصغر هذه بشيفت بيان سور باش ما تخسرش لا كاليتي ديالها. انا نحاول نصغرها بحال هكا، وهنا كيبان لي بان مازال ضيع ليا شويه ديال دوك لي ديتاي، ماشي مشكله نديفورميها شويه، ندير هكا باش يبان ليا شويه دو دوك لي ديتاي غير باش نعطيو اون ديكوراسيون تكون زوينه للتي بي ديالنا. تري بيان. دابا ثاني حاجه غادي ندير هو غادي نهز لو تكست وغادي نكتب هنايا السميه اللي بغيت انيمي. انا غادي ندير استاذي فوالا، كنرجع لوتي دو سيليكسيون بيان سور، وغادي نعزل هنايا هي ديجا دي بلاك ليست باسكو كنت جربتها قبل واش تبان زوينه، ونحاولوا نعطيوها شي لون ديال المداد ديال الحبر يكون با مال جونغ. تنظن على هاد الورقه هادي غادي نبقاو نيتغي في هاد الزرق مغلوق بحال هكا، غادي شي شويه الكحل كيعطينا ايفي بحال المداد. تري بيان. غادي نسونطريها، تقدروا تسونطريوها بيديكم بيان سور اولا تمشيو للويندو وتجبدوا هاد الينيي يعني فونيتر الينيي، وتديروا هنا الينيومون على لوريزونتال او ميليو فيرتيكال او ميليو، تزيد طلع شويه فوالا. دونك انا بالنسبه لي هنا سالينا. دابا جو في كونتينيو لانيماسيون ديالنا. كيفاش كنديروا باش انيميو هاد الكتابه ديالنا تبان بانها بحال كتكتب بالستيلو؟ دونك خصني نرسم ليها واحد الطريق اللي خاص ترسم به، خصني نعزل لها الطريق، يعني ما نديرو لهاش اوباسيتي ولا شي حاجه من داكشي الاخر اللي كنخدموا به، مي غادي نرسموا لها الطريق. دونك اهم حاجه في هذا الشيء هو انني نكليكي على هاد السميه. الا كنت مورك في الخوا سيتادير الا كليكيت هنا في الخوا وهزيت لا بلوم ديالي، الا رسمت غادي تعطيني اون فورم، يعني كنرسم شكل وكيتزاد الكالك ديالو. انا هذا غلط ما محتاجليش، يعني كليكي عليه كنسوبريميه في الكلافي. كيخصني نكليكي على السميه ديالي باش ندير ان ماسك، ودابا غادي نزومي وغادي خصني نرسم الطريق اللي غادي يترسم فيه هذا. فاش كنزوميو الا بغينا نديبلاساو كنبقاو مكليكين على اسباس باش تعطينا لوتي مان باش كنديبلاسيو ليسباس دو طرافاي ديالنا كامل، نقدروا نديبلاسيو. انا غادي نسونطريها بحال هكا حيت عندي ليكرون هنايا، وغادي نحاول نخدم في خاطري. دونك كومون فير بالنسبه لي مولفين لا بلوم بيان سور يرسموا بلا بلوم نورمالمون، نحاولوا نمشيو في السونتر ديال الديسان ديالنا، كنكليكي بحال هكا ونمشيو في الوسط ديالها. بالنسبه لي ما مولفينش لا بلوم كما كنقول ديما يديروا دوك تكتكات بحال هكا صافاش يبقاو غاديين معاها. مي كنتمنى انكم تحاولوا ترينيو على لا بلوم. الا كانوا عندكم بزاف د المشاكل في لا بلوم الا طلبتوها مني راه ندير لكم ان تي بي كيشرح كيفاش تستعملوا لا بلوم بوحدكم. دونك ننتظرها عندكم في لي كومونتير او كاو كانوا الناس باغيينها، ولكن انا غادي نخدم بهذه الطريقه هذه. كندير كونترول زد باش كنرجع للور، غادي ندير هكا اي جو في ترافايي افيك لي كورب. نحاول ديما نبقى غادي في النص ديال لو ديسان ديالي في الوسط ديالو باش يحاول يجيني مزيان. دونك غادي نرسم هذه بوحدها بحال هكا، هذه حتى هي بحال هكا اي جو في فينيغ هنايا. اون فوا وصلت لهنا كاينين جوج طرق، سواء نكليكي في الخوا هنا ونبدا ايسي سادي ندير تاك تاك ونبدا من هنا، سينو نقدروا نديروا واحد الطريقه حتى هي با مال، هي نكليكي غير في الخوا هنايا باش نكاسي الماسك ديالي، نعاود نكليكي على السميه ديالي ونرسم داكشي الثاني. دونك هنا كيبان لي نبدا من هنا، واخا ماسك جديد ماشي مشكل سا مارش. دابا نشرح لكم علاش ماشي مشكل، هي في بعض الاحيان تقدر تكون مشكل ولكن دابا هنا بالنسبه لينا لا. دونك جو في ديسيني هذا هكا، غنحاول ما نزربش الفيديو باش تشوفوا الديسان ديالي كيفاش كيخدم.
دونك بحال هكا. اي هنايا غادي ندير بحال هكا، سي با مال. هاد البيزي هذا افيك الت، الا بقيتي مورك على الت كتعاود تحكم في الاتجاه الجاي ديالو. انا بويسكو مولفو كنعرف شنو ندير به. دونك غادي ندير بحال هكا، تري بيان. غادي ندير بحال هكا، غنمشي حتى لهنا نجر كوم سا، سي تري بيان، اكسلون. ندير بحال هكا الت ونصلح هذا، تري بيان. وغادي ندير بحال هكا، سي سوبر. نعاود نكليكي في الخوا، غادي نزيد واحد الضريبه هنا، نصغر هذا هكا، ما خسرت والو. غادي نزيد واحد الضريبه صغيره هنايا، تري بيان. كليكي في الخوا، نعاود نكليكي في سميتي ونبدا. فيما كيتسالى هنا الا ما بين هذه وهذه خصنا نقطعو، كنعاود ندير كالك جديد. بحال دابا هذه راه ضربه واحده غادي نديرها. دونك غادي نجي من هنا حتى لهنا، غادي نبدا انا بهذه، تري بيان. وغادي نمشي حتى لهنا كوم سا، ça marche. دونك غدير بحال هكا، غنكليكي في الخوا. انا عجبتني هذه، غادي نقسمها على جوج ونعاود نبدا من هنا عاوتاني. كنعاود نكليكي على السميه ديالي عاد كنرسم، تري بيان. غادي نحاول ندير بحال هكا، غادي ندير بحال هكا، غادي ندير بحال هكا، تري بيان. نجي حتى لهنا كوم سا، ماشي مشكل الا عاودنا دزنا على نفس الطريق باش نعاودو نرجعو، حيت الستيلو ديالنا عادي يعاود يرجع الطريق ديالو، زعما الكتابه ديالنا، تري بيان. وندير بحال هكا. دونك بحال دابا هنا عندي هاد البلاصه شويه ضيعه، غادي نكليكي هنا عاد ندير هكا، تري بيان. غادي نعاود نجي حتى لهنا، غادي نطلع حتى لهنا. كنعرف بان بزاف عندهم مشكل مع هاد لابلوم هادي، مع العلم انها هي ساهله في الاستعمال، راه غير الا ما درتيش فيها الراس ديالك، وهي غادي تعاونك بزاف في الخدمه ديالك في اي لوجيسيال. غتلاحظوا بان هي راه كاينه فوتوشوب، إلوستراتور، ان ديزاين، سينما 4 دي، كاع لي لوجيسيال انتريسون كلها كتكون فيهم. افتر افكت، بريمير برو، كلهم كتلقاو فيهم لابلوم. يعني شي حاجه اللي موجوده بنسبه 90% في كاع لي لوجيسيال. نحاولوا نعطيوها شويه د الوقت باش نتعلموا ليها. وكما قلت لكم الا كان عندكم مشكل فيها ما عليكم الا تقولوها لي في لي كومونتير، وغادي ندير لكم اون فيديو ولا تصيفطوا لي دي ميساج بريفي كوم سا نشوف بان ساليتو. بالنسبه لي انا ساليت هنا ومازال لي هاد الاي ما فيها باس نكملها. غادي ندير بحال هكا وهكا، تري بيان. دونك اون فوا رسمنا لو تراسي ديالنا كامل، دابا غادي نكملوا لانيماسيون ديالنا. غادي نسونطري لكم هادشي وما نساوش غادي نرجع لوتي دو سيليكسيون ديالي، تري بيان. دابا سالينا لو تراسي ديالنا، غادي نمشيو ديريكتومون لهنايا افي، كنقلبوا على جينيري ولا جينيراسيون ولا جينيريت اللي عندهم الانجليزيه بحالي. وهنا لتحت ما قبل الاخر بالنسبه لي عندهم بالفرنسيه يلقاو هنا واحد لي في سميتو تري. بالنسبه لينا حنا الثالث من التحت سميتو ستروك، على حسب الانجليزيه والفرنسي بحال. انا عندي واحد البيسي بالفرنسي وواحد البيسي بالانجليزيه، دونك داكشي باش حفظتهم. دونك هنايا ستروك بالنسبه لينا انجليزيه، وبالنسبه اللي عندهم بالفرنسي غادي يلقاو هنايا سميتو تري، افي، جينيراسيون ولا جينيري تري. انا غادي نعزل ستروك، كيعطينا هاد البلاصه هادي. شنو كدير هادي دابا خصنا نكبروا هنا هاد البروش سايز باش يغطي لينا على الانيماسيون ديالنا، خصو يغطي لينا على الكتابه ديالنا. دونك هاد البروش سايز غادي نغلظو حتى يغطي لينا على الكتابه ديالنا. مي غادي تلاحظوا فاش كنغلظو كيغلط غير على هاد الكالك الاول، باسكو دابا ديت عندي انا ماسك 1 ماسك 2 ماسك 3 اي ماسك 4، مي هو مديتيكتي غير الاول. علاش؟ لحقاش هنا عنده غير الاول. الا بغيتو يديتيكتيهم كلهم حيت قسمتهم تو سامبلومون جو في فير ال ماسك تو لي ماسك كوم سا غادي ديتيكتيهم كلهم. ودابا غادي نحاول نكبر هاد البروش سايز بلا ما يتداخلوا لي الحروف مع بعضياتهم. غادي نحاول نكبرو حتى يغطي مزيان. دونك تقريبا هاد القياس انا كيبان ليا با مال، سا مارش. هاد القياس كيبان ليا با مال، غير هو غادي نموديفي شي شويه د النقيطات ديالي. دونك نسيليكسيوني بحال هادي ننزلها شي شويه هكا، سي تري بيان. هادي حتى هي غادي نحاول نخدم ليها هذا شويه بحال هكا. اوكي نحاول هذا نصغرو شويه بحال هكا. هنا غادي نزيد نكبرها شويه البروش سايز، تري بيان بحال هكا مزيانه. غادي نحاول نطلع هاد النقطه غير شويه، وي فوالا سي با مال. دونك غادي نمشي للاو دابا. هاد الاو كيبان ليا هنا. بعض المرات ماشي ممكن، ما يمكن ليا ناخذ بحال دابا لا بلوم نكليكي على هاد النقطه هادي هنا، اوبس. غادي نكليكي في الخوا، كليكي على السميه ديالي، نكليكي على هاد النقطه هادي هنا، ونعاود نخرج منها نقيطه واحده اخرى هنا حداها صغيره باش تغطي ليا على داك المشكل. بحال دابا هادي غير غادي نموديفيها، غادي نطلع غير شي شويه هكا هنا. نحاولوا ما يتداخلوش الحروف ديالنا بيناتهم. دونك هنا بالنسبه ليا هذا فيه مشكل، غنبقى مورك على الت
غنكليكي في هاد النقطه وغادي نجبد بحال هكا باش نتيسع هاد ليفي هذا ونشوف بزاف. عاوتاني الت نقص من هنا ومن هنا. فوالا الاهم حاجه عندي هو يتغطاو ليا كاع دوك المعلومات بحال دابا هادي هنا بغيت تغطي هادي تري بيان. هاد التي هاد اللعيبه هادي هنايا نكحلها شويه لهنا. فوالا هنايا عندي هادي غادي ندير لها هكا وهنايا هادي غادي ندير لها هكا. غنشوف هنا واش يمكن لي نقراطي شويه. هادي غير ديال الاي دونك غادي ندير لها بحال هكا. سوبر. كنظن بان المعلومات ديالي كلهم مغطيين. اون فوا غطيناهم هادو ليفي ديالنا. الا كانت عندكم الكتابه بحال دابا بالابيض ما يمكنش الابيض على الابيض يبان لكم، يمكن لكم تبدلوا ليفي هذا من هنايا باش تقدروا تشوفوا مزيان. دابا نعزل الاحمر او خضر او اي حاجه باش نقدر نخدم في خاطري سا مارش. دونك انا غادي نخليها هكا الاحمر. دونك هنايا دابا كلشي عندي مغطي، يمكن لي نبدا لانيماسيون ديالي صافي ما بقى لينا والو. كيسكو جو في فير مانتنون؟ غادي نمشي نعزل البلاصه فين نخدم. مي قبل كنديرو هنا هاد اوريجينال هادي حيت كنشوفوا لي في خصنا نحيدو لي في دابا اوريجينال نديرو افيشي اوريجينال ولا ريفيل اوريجينال ايماج. تري بيان دابا ولات كتبان لينا العاديه ديالنا وغادي نديرو لانيماسيون بكل سهوله. غنوقفو في 1 سكوند هنايا غادي ناكتيفيو هاد اند اللي عنده بالفرونسي راه مكتوبه فيها فان كنشعلو لها المكانه وغادي تلاحظوا دابا الا بقيت كنقص فيها انا بغيت نديرها 0% كيبقى يتنقص بديك الطريقه اللي كتبناه بها بالضبط. سا مارش. دونك انا فاش غادي نقص بحال هكا غادي ندير فيه 0%. دونك دابا هنايا 0% شعلته هنايا باش يبانوا لكم دوك النقاط ديالكم هنا لي كي فريم. يمكن لكم تبركوا على السميه وديروا او باش كيجبد لكم لي كي فريم اكتيفي. ها هي اند عندي هنا. دونك في 1 سكوند قلت الاند ولا فان تكون 0% وغادي نمشي بحال دابا ل 3 سكوند وبغيت نردها 100% هنايا اند نردها 100%. تري بيان. نشوفوا الانيماسيون ديالنا الا رجعت ل 0 سكوند ماك مخلوع ودير معاك شي ابوني اصاحبي. يلا كمل. ودرت اسباس غادي دير بحال هكا. سوبر. غادي تلاحظوا بانها كتكتب بحال مكتوبه باليد او لا بشي ستيلو او بشي حاجه. دونك غادي نديزومي ونشوفوا الريزولطا ديالنا كيفاش خرج. مانيفيك. بيان سور على حسب الزمن ديالكم انا درت فيها 2 سكوند اللي بغى يزيد يخففها يرد فيها غير 1 سكوند بحال هكا. تري بيان. واللي بغى يزيد يتقلها بحال دابا يدير 4 ولا 5 ولا 6 سكوند. دونك بحال دابا هنايا نبعدهم هاد النقاط وغادي ندير ليا بحال هكا. مانيفيك. انا كيبان لي غادي نديرها غير في 1.5 بحال هكا. عجبتني انا بهاد الطريقه هادي كوم سا. جويه 1.5 سي با مال. تكتب الزربه سي با مال. تري بيان. اون فوا وصلتوا لهنا اللي ديجا حنا هنا راه سالينا يمكن لينا نختموا لا فيديو ديالنا هنايا. مي غادي نزيد عليها انا داك الستيلو اللي قلنا باش نعطيوها ان افي. مي باش تعرفوا بان ماشي الستيلو هو اللي كيكتب لينا الكتابه غير سي ان افي ديلوزيون غير كنخدعوا العين ديالنا باش تبان بانها كتكتب. دونك غادي نهز هذا الستيلو هذا غادي نحطوه هنا وهذا الستيلو صغيور ما يمكنلوش يكتب لي هذه الكتابه بحال هكا. دونك غادي نحاولوا نردوه شي شويه لوجيك. غنكبروا ديما لا سوغي هذا الشيفت باش يكبر هذا الشيء بحال هكا تقريبا. هذا الراس بحال هكا غادي يقدر يكتب لي هذا الشكل هذا. غادي نهزوا لوتي دو روتاسيون هو باش كنديروا شقليبه وغادي نديروا لهاد الستيلو هذا واحد الشقليبه بحال هكا بويسكو انا كنشد ستيلو باليمنيه ونرجع لوتي دو سيليكسيون باش يجي الستيلو ديالي بحال هكا. تري بيان. يكتب بحال هكا. انا بغيتو يجي ويدير تك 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 اي il écrit l'écriture ديالي. سي تري بيان. دونك كيفاش دابا نبدا لانيماسيون ديالي؟ انا عارف بان لانيماسيون ديالي كتبدا من هنا. دونك الستيلو ديالي غادي نحطو في هذا الراس هذا هنايا ونبدا له لانيماسيون. كيفاش غادي نديرها؟ غادي ندير بحال هكا اي غادي نحاول نمشي للبدايه ديال فين بدا حنا اول نقطه فوق من اول نقطه. دونك غادي نوقف فوق من اول نقطه باش كنوقفوا منها ديريكتومون كنبقاو مركين على شيفت. الا حركنا هذه كتلصق بوحده. شيفت هي اللي فوق كنترول في الكلافي. تري بيان. دونك في هذه اللحظه هذه الستيلو ديالنا غادي نانيميو غير على لا بوزيسيون. بوزيسيون هي الحركه. هي الكلافي ديالنا هي الراكورسي كنكليكيو على بي. ملي كنبركو على بي كتخرج لنا بوزيسيون هنايا. دونك غادي ناكتيفي بوزيسيون وفيها شي شويه د الخدمه هذه القضيه هذه مي هي خفيفه. هو انه خصني نخدمها فريم بار فريم يعني ايماج صوره بصوره. دونك اللي عنده هاد بريفيو هادي ولا بريفيزواليزاسيون يقدر يزيد الصور من هنا وحده بوحده او لا كاين لو راكورسي في الكلافي ساهل اللي هو كونترول فلاش دغوات ولا فلاش غوش يعني السهم اليمني السهم اليسري. دونك انا غادي نخدم بهاد بريفيو هادي اللي هنايا. اللي ما عرفاش فين هي البريفيو راه يقدر يمشي لويندوز ويندو بلوتو وغادي يلقى هنايا بريفيو اللي عنده بالفرنسي غادي يلقى
نافيغاسيون ولا بريفيو. سا مارش. دونك هنا بريفيزواليزاسيون بلوتو بالفرنسي. دونك غادي نبدا نخدمها. دونك هنا شعلنا المكانه ديال بوزيسيون، غادي نزيد خطوه ونتبع الستيلو لاخر حاجه بانت. نزيد خطوه ونتبع الستيلو لاخر حاجه بانت. نزيد خطوه نتبع الستيلو لاخر حاجه بانت، وغادي نبقى غادي هكا حتى نسالي. خطوه وغادي نزيد الستيلو حتى لاخر حاجه بانت. خطوه ونزيد الستيلو، غادي نحاول نسالي هاد جوج الحروف الاولين عاد نزرب لكم الفيديو. دونك بحال هكا كنزيد خطوه كنزيد ستيلو وصلت لهنا بلوتو شويه هكا. بيان سور ما تنساوش كنحرك ستيلو بلوتي سيليكسيون. غنزيد خطوه وبان ليا هذا هنا، واخا بانت هذه ضربه كلها هكا انا نمشي هنا بيناتهم. نعاود ندير خطوه حيت الستيلو خصو غير يبان داز على داكشي باش يبان لينا بحال هو اللي كتب. هذا طلع هنايا طيب بيان، يكون نزلت لهنا خطوه وبقى غادي بحال هكا. اي غادي نكملوا الفيديو ديالنا حتى تسالى. Très bien. Une fois درنا هاد لو تراسي بحال هكا غادي تولي عندنا لانيماسيون بحال هكا. Très bien. كتلاحظوا بان الستيلو كيبان هو اللي كيكتب لينا هاد الكتابه ديالنا. قالت لي اخر حاجه هنا الستيلو كيبقى ديما داخل، انا بغيتو يكون على برا. دونك هنا في البدايه ديالي غادي نرجع واحد شويه للور بحال هكا، وغادي نقول الستيلو يكون على برا. يعني في هاد اللحظه قبل ما تبدا الانيماسيون بغيتو يكون على برا باش يجي هكا من برا. وبيان سور فاش يسالي الكتابه ديالو نزيد عاوتاني شي شويه لقدام تقريبا نفس القياس، ونقول له يمشي فحالو ناجي باش ملي يسالي الكتابه ديالو يخرج بحالو من لو كادر. تري بيان. اخر حاجه هاد ستيلو نديرو فيه واحد شويه د الفلو د الحركه، فلو د موفمون. دونك لو ستيلو ديالنا هو هذا، لو فلو د موفمون هو هاد الكويرات هادو جو لي زاكتيف من هنايا، و غادي نعاود ناكتيفيهم من هنا باش يخدموا. لاحظتوا كي ولا بلوس فلو، دونك كتعطينا واحد لا رياليتي في لانيماسيون ديالنا. اي فوالا هذا هو لو ريزولتا ديالنا. سلام. دونك سالا لو تي بي ديالنا هنايا، نتمنى انه يكون جاكم سهل وعرفتوا كيفاش تبراتيكيو. دونك كنتمنى ان كلشي اللي متبع معايا هنايا يحاول يدعم بواحد ابوني بلس ان جيم اوسي. وانا غادي نحاول نرد الروتينيه ديالي نتا انني نحاول نحط لكم بليزيور فيديو او موان في لو ويكاند، نحط وحده ولا جوج كاع كل ويكاند. مي ما مضموناش، دونك ديكو على حسب الخدمه ديالي وداكشي. مي نتمنى انه يكون عجباتكم هاد الفيديو هادي. نتمنى انكم في لي كومونتير تفاعلوا بلوس، طلبوا لي شنو خاصكم باش حتى انا نبدا ندير نعرف شنو هما لي فيديو الجايين غادي نتبع معكم. دونك كنتمنى الفيديو ديالنا تكون عجباتكم اليوم. ما تنساوش شي شويه ديال التفاعل. نشوفكم في الفيديو الجايه. يلا.